السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في الدرس الثالث لرسم المنظر الطبيعي. درس اليوم إن شاء الله بيكون بسيط وسهل. هنرسم المية بنفس الطريقة. احنا ماشيين بنفس التدريج. هرجع تاني للون الأزرق، وممكن قوي إن هو يكون نفس درجة اللون اللي أنا اشتغلت منها السحاب، ولكن باختلافات بسيطة. إن في السحاب أنا بسيح اللون، في المية أنا بعتمد على التأثيرات أو الخطوط العرضية، زي ما أنا شايف كده، اللي هي بتديني إحساس المية أو إحساس مختلف غير إحساس السحاب. مع تكملة المنظر، لون المية مش هيفضل أزرق. في أماكن معينة هتلاقيه ياخد اللون الزيتي، وفي أماكن هياخد اللون الأسود، حسب الانعكاسات وحسب الرسمة اللي موجودة. ولكن اللي يهمني موضوع التأثيرات والخطوط العرضية عشان تديني إحساس المية. دي كانت البداية كتحضير لرسم المية. في بقى حاجة بتعتمد على طريقتي أنا في الشغل. إن أنا برسم دلوقتي المية. بعد ما عملت كده وقبل ما اللون يجف مني، هجيب شوية مية وأبدأ أسيح اللون عشان يسهل عليا موضوع إن أنا أدخل أكتر من درجة. فأنا حابب إن درجة اللون تكون شفافة. أنا دلوقتي بشتغل بس بالمية. تقريبا سيحت الدرجات في بعض، وفي نفس الوقت محافظ على تأثيرات الفرشة اللي موجودة من أول مرحلة عملتها في رسم الماء. في المرحلة الثالثة والأخيرة في رسم الماء كمرحلة مبدئية، عشان أقدر أخش على الخطوة اللي بعد كده اللي هي اللون الأبيض. وببدأ في المنتصف زي ما عملت السحابة اللي كان اللون الفاتح في المنتصف. هنا أيضا أبدأ أضيف الأبيض بكثافة في المنتصف، وأبدأ أسحب من المنتصف على الأطراف. محتاج لسه كمان، بس عشان الألوان طرية ما بيظهرش عندي اللون الفاتح في النص، ولكن أنا أقدر أعتبر نفسي وصلت للمرحلة الأخيرة في رسم الماء. أقدر أنتظر لحظة لما اللون يجف، وبعدين أزود ضربات الفاتح في النص. طبعا هسيب المية تجف شوية عشان أقدر أضيف تأثيرات الأبيض اللي في النص. ممكن أعمل شوية شجر موجودين الملامح، شجر لون فاتح جدا. أنا ليه اخترت إن أنا أعمل الشجر ده دلوقتي؟ عشان هو هيأثر على لون المية بالشكل ده كده. هبدأ آخد انعكاسات من لون الشجر، أسيحه في المية. في الجانب الآخر لما استخدم درجة لون أخضر فاتح بيديني بعد
عشان ألوان الشجر اللي أنا هعمله لون قريب هيكون لونه أغمق، فيظبط معايا في رسم الأبعاد ويديني إحساس فعلا إن المنظر فيه غامق وفاتح وفيه بعيد وفيه قريب وهكذا. ما بحاولش أظهر تفاصيل الشجر قوي، يعني بيكفيني إن هي مساحة سادة بس من على بعد تبين إن هي شجر، وبيأثر اللون على لون المية في المنطقة دي بالشكل ده. تقريبا لون المية بدأ يجف. هغير بس لون الفرشة، هغسلها وارجع ادي التأثير الأخير أو التاتش الأخير في رسم المية. هذا اللون الأبيض بدأت الضربات تظهر معايا، وهكذا هبدأ أضيف وبكده أكون وصلت للدرس نهاية الدرس الثالث رسم المنظر الطبيعي. واستنوني إن شاء الله في درس جديد، ويا رب أكون قدرت أوصل أي معلومة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.